أحيانا بتظهر على الحيوان بعض الأعراض العصبية زي الترنح والدوران وتغير في وضع الرأس والرقبة. وأحيانا هذه الأعراض بتكون عبارة عن ضرب الرأس في الجدران والأرجل في الأرض أو حتى السقوط أرضا والترفيس حتى الموت. البعض بيسمي الحالة دشان أو نشان، والبعض الآخر بيسميها دوران. البعض بيقول لها علاجات وخلطات ووصفات، والبعض الآخر بيوصي بالسكين ويقول اللي فات مات. بسم الله الرحمن الرحيم. أهلا وسهلا بكم في فيديو جديد. ورد إلينا في أحد التعليقات طلب بخصوص عمل فيديو عن الدشان أو دوران الرأس في الأغنام والماعز، وإحنا ما نقدرش نتأخر أبدا عن تلبية طلبات متابعينا الكرام. وزي ما قلنا في المقدمة إن المرض له أعراض عصبية بتظهر على الحيوان وبتأثر على حياته، لكن الشيء المهم اللي حابب ألفت انتباهك ليه إن هذه الأعراض هي أعراض مشتركة لأكثر من مرض. فقد تكون الإصابة عبارة عن ليستريوسيس، أو ربما تكون سينيروزيس سيريبراليس، أو ممكن تكون أوستراس أوفيس، وربما بيكومبلكس ديفيشنسي. أنت إيه يا عم الكلام الكبير اللي أنت بتقوله ده؟ شوف، أنا مش عايزك تتخض أبدا أو تخاف من أسماء هذه الأمراض، لأن دي تبقى في النهاية مجرد أسماء أنت مش مطالب أبدا بحفظها. لكن الشيء اللي لازم تخاف وتتخض منه هي خطورة هذه الأمراض على قطيعك واللي أنت مطالب بحفظه. وخلينا ناخد الموضوع بالترتيب ونتكلم عن أول مرض عندنا وهو الليستيريا. الليستيريا مرض بكتيري من الأمراض المشتركة بين الإنسان والحيوان، ومسبب هذا المرض هي بكتيريا ليستيريا مونوسيتوجينز. والمرض بيصيب أغلب الثدييات وبعض الطيور، والمرض بيصيب الحيوانات الضعيفة في المناعة وكمان في الجسم. ويعرف المرض باسم الدوران. وبتحصل العدوى من استنشاق الرذاذ أو الاتصال الجنسي، وكمان وجود الجراثيم في المعالف والمشارب. ده كمان بتحصل العدوى داخل الرحم من الأم إلى الجنين. طيب ماذا عن أعراض المرض؟ أعراض المرض بتكون كالتالي: فقدان في الشهية، وإجهاض، وارتفاع في درجة الحرارة. وكمان بتحصل أعراض عصبية بتشمل دوران الحيوان حول نفسه، وعدم تناسق حركة الأرجل، والترنح أثناء المشي. ده بالإضافة إلى التواء الرقبة ورفع الرأس إلى أعلى، والضغط على الأسنان، وأيضا الشلل. وبيموت الحيوان غالبا خلال 3 أيام من بداية الأعراض، لكن بعض الحيوانات بتظل حية حوالي أسبوعين قبل النفوق. طيب كيف يتم العلاج؟ بيتم العلاج إذا ما تم اكتشاف الحالة مبكرا، وهنا مربط الفرس. وده بيتم عن طريق إعطاء مضادات حيوية طويلة المفعول وأفضلها البنسلين، مع إعطاء مضادات الالتهابات القوية زي الميلوكسيكام أو الفلونكسين ميجلومين. وكمان يمكن إعطاء أمبولات الفورتيكورتين، لكن ده في حالة ما إذا كان الحيوان المصاب ذكر أو أنثى ليست عشار، وده لأن الفورتيكورتين بيسبب الإجهاض. والمرض التاني اللي هنتكلم عنه هو ديدان الأنف في الأغنام المعروف باسم النغف الأوستراس أوفيس. وهذا الداء بيصيب أغلب الحيوانات: أبقار وجاموس وجمال وخيول وأغنام وقطط وكلاب، وأحيانا الطيور وأيضا الإنسان. وهذا المرض بينتج من وضع ذبابة الأوستراس بويضاتها على حافة الأنف، وهذه البويضات سرعان ما تتحول إلى يرقات بيضاء اللون بتزحف داخل التجويف الأنفي متجهة إلى الجمجمة، وبتقضي داخل الجمجمة عدة أشهر، وبعد التطور تتجه مرة أخرى إلى التجويف الأنفي للخروج خارج الجسم. وأثناء وجودها في التجويف الأنفي بقى بيدفع الحيوان ذلك إلى إفراز المزيد من المخاط، وهذه الإفرازات بتتغذى عليها اليرقات، فتبقى اليرقات مدة أطول داخل التجويف الأنفي، وده بسبب توفر الغذاء وهو المخاط. وبقائها داخل التجويف الأنفي يؤدي إلى ظهور أعراض عصبية وتنفسية مزمنة، وبتبدأ الحيوانات بتحريك رأسها وضرب أرجلها في الأرض. وعندما تزداد الحالة سوءا وتنغلق المجاري التنفسية، تصاب الحيوانات بهياج شديد وتقوم بضرب رأسها في الجدران، وبتستعمل الفم في عملية التنفس. في الأوستراس أوفيس غالبا لا يحدث ارتفاع في درجة الحرارة، ولكن بنلاحظ تلويح الحيوان برأسه يمينا ويسارا وضربه في الجدران والسقوط على الأرض والنهوض مرة أخرى. طيب كيف يتم القضاء على هذا المرض؟ بيتم القضاء على هذا المرض بمقاومة الذبابة اللي بتضع هذه البويضات، وده عن طريق رش المبيدات الحشرية الآمنة والمصرح باستعمالها بالجرعات الموصى بها من قبل الشركة المصنعة. وبيلجأ البعض إلى ذبح الحيوانات اللي ظهر عليها أعراض عصبية، وبيتم حقن باقي الحيوانات بمادة الأيفرمكتين أو الديورامكتين مع تجريع الحيوانات بأحد مضادات الطفيليات زي البندازول مثلا. ولابد من تكرار الجرعة كل شهر، خصوصا في فصل الربيع وبداية الصيف. وأحيانا بيلجأ البعض إلى دهن أنوف الحيوانات بمواد طاردة للذباب زي الأطران الطبي، أو وضع بعض المواد زي النشادر والفلفل الأسود داخل الأنف، وذلك حتى تساعد الحيوان على العطس الشديد لطرد اليرقات خارج الأنف، أو يتم وضع بعض المحاليل داخل الأنف لقتل هذه اليرقات. والمرض اللي هنتكلم عنه بعد كده واللي معروف بقى أساسا بالدشان هو السينيروزيس سيريبراليس. هو مرض طفيلي بيصيب الأغنام والماعز وأحيانا الأبقار والخيول، وتم تسجيل حالات نادرة جدا في الإنسان. وبتحصل الإصابة يا سيدي عند تناول غذاء أو ماء ملوث ببويضات الديدان الشريطية، واللي بتكون موجودة في براز أكلات اللحوم زي الكلاب والثعالب، واللي بتعتبر العائل الأساسي لهذه الديدان.
وهذه البويضات بتتطور متحولة إلى يرقات تصل بعد ذلك إلى المخ والنخاع الشوكي، وهذه اليرقات بتكون كيسا يصل قطره إلى 5 سنتي، وهذا الكيس يكون له جدار شفاف، وهذه الأكياس هي مصدر العدوى مرة أخرى للكلاب. وبتظهر أعراض المرض في صورة ترنح ورعشة في العضلات وأحيانا عمى. وبيلاحظ على الحيوان انحراف العين والرأس والجري الجنوني والتشنجات والتفاف الرأس والمشي بشكل دائري. كمان بتصاب إحدى الأرجل الخلفية أو كلتيهما بشلل عند وجود اليرقات في النخاع الشوكي. طيب ماذا عن العلاج؟ حتى الآن لم تثبت فعالية دواء لحيوان ظهرت عليه الأعراض العصبية إلا الجراحة، وهذا أمر صعب إلى حد ما. لكن الحيوانات المصابة بيتم ذبحها والتخلص من الكيس الشفاف بالحرق، ويتم إعطاء جرعات وقائية من مضادات الطفيليات لباقي القطيع زي البندازول. كمان كلاب الحراسة الخاصة بالقطيع يجب حجزها عدة أيام مع إعطائها مضاد طفيليات قوي ويكرر بعد 3 أسابيع، مع ضرورة التخلص من براز هذه الكلاب بالحرق. كمان لابد من الذبح في الأماكن القانونية الخاصة بالذبح، والتخلص من بقايا الذبائح بالحرق أو الدفن حتى لا تصل إليها الكلاب. كمان من الأمراض اللي لها أعراض عصبية مشابهة للأعراض اللي تم ذكرها سابقا هو مرض نقص فيتامينات بي المركب بي كومبلكس ديفيشنسي، ونقص هذه الفيتامينات يؤدي إلى فقدان الشهية واضطرابات عصبية كالرعشة والتشنجات والترنح أثناء المشي، واللي بدورها يؤدي إلى اضطرابات هضمية تسبب الضعف العام وضعف المناعة. لكن غالبا في هذه الحالة لا تحدث أيضا ارتفاع في درجة الحرارة. وعلاج هذه الأعراض بيتم بإمداد الحيوان بعليقة متزنة تحتوي على مجموعة من الفيتامينات خصوصا مجموعة فيتامينات بي. ولكن الحقن غالبا في هذه الحالات بيكون أفضل وأسرع، فبيتم حقن الحيوانات بمجموعة فيتامينات بي المركب زي الأنتوبليكس مثلا. ولما تسأل عن الخلاصة بعد كل اللي اتكلمنا عنه ده هتلاقي بعض الخبراء والمجربين بيوصي بذبح الحيوان لعدم فقدانه للوزن والنفوق في نهاية الأمر، والبعض الآخر بيوصي بمحاولة، وهي إعطاء بعض المضادات الحيوية طويلة المفعول وأفضلهم البنسلين، مع حقن مضادات الالتهابات القوية مع أمبولات الفورتيكورتين. لكن أمبولات الفورتيكورتين زي ما قلنا لا تستعمل إلا إذا كان الحيوان المصاب ذكر أو أنثى ليست عشار، ده بالإضافة طبعا إلى مقاومة الطفيليات الداخلية والخارجية بالرش والحقن والتجريح. وتبقى في النهاية الوقاية خير من العلاج، مقاومة الحشرات بالرش الآمن والتنظيف المستمر، ومقاومة الطفيليات بالحقن والتجريح في الأوقات المناسبة وحسب إرشادات الطبيب. خلص فيديو النهاردة، لكن فيديوهاتنا لسه ما خلصتش. ما تنساش تشترك في القناة وتفعل الجرس عشان يوصلك فيديوهاتنا الجاية فور نزولها، وكمان تدعم القناة باللايك والشير للفيديو عشان يوصل لغيرك من المربيين. دمتم في أمان الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.